زو فخر يا موطن العز والدين، أمجاد عزك فوق هام العوالي، كل عام والأفراح من حولنا تزين، تبويلنا بالخير سود الليالي، وحنا مدى الأيام نطوي الميادين، يشهد لنا تاريخ ماضي الخوالي، نلنا نواميس الفخر والنياشين، نلنا نواميس الفخر والنياشين، مثل الجبال الشامخات الأعالي، حب الوطن ملزوم بالروح للحين، الله. ما يوم يطوينا دروب النزالي، شعب وملك سطرنا وافي المضامين، بإحساسنا وأخلاقنا والفعالي، سلمان راعي العزم بالحزم واللين، جسد غرامه في قلوب الأهالي، عهد الولا بالروح والقلب والعين، وإنجازنا يزدان أول وتالي، بالمعرفة أسرارها والمكامين، سارت خطوينا تروم المعالي، في حب ولي العهد صدق البراهين، حنا سناده والسيوف النصالي، محمد بن سلمان يرجح موازين، لجل التطور يعتني كل مجالي، في رؤية الكبار 2030 حاضر ومستقبل بها الخير فالي، محمد بن سلمان حبيب الملايين، يرسم بإحساسه جميل الخصالي، أفراحنا تعزف طروق التلاحين، والشعب عايش طول الأزمان هاني، تكتب حروف العز غالي الدواوين، في مملكتنا والمشاعر سجالي، دام الوفا ملزوم بارواحنا دين، نبقى على عهد الوفا المثالي، ومن بعدها صلوا على الهادي الأمين. الله صلي وسلم وارفع لكم بعد القصيدة عقالي. والله احنا اللي حنا اللي بنرفع لك عقالنا. اي والله تستاهل. صح لسانك رجع مكانه، بيض الله وجهك. العافية. المبدع البطل فواز بن عيسى القبي، اهلا وسهلا ومرحبا، أنستنا وشرفتنا، والفائز والحاصل على لقب شبل القصيد بجائزة الملك عبد العزيز للأدب الشعبي، صحيح؟